اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المصطفى ونبيك المرتضى وعلى آله وأصحابه بعدد كل ذرة 100,000 مرة. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المصطفى ونبيك المرتضى وعلى آله وأصحابه بعدد كل ذرة 100,000 مرة. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المصطفى ونبيك المرتضى وعلى آله وأصحابه بعدد كل ذرة 100,000 مرة. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المصطفى ونبيك المرتضى وعلى آله وأصحابه بعدد كل ذرة 100,000 مرة.